مرحبا. من حقك تنزل على بلدك وتفرح من كل قلبك وتتصور مع العلم الأخضر ومع المشاهير ومع الثوار، تستقبلك عراضة، تزور مدرستك وتزور حارتك وتتصور، تبوس الأرض وتبكي وتتصور، وتروح مع الشباب على شي عرس وترقص وتتصور، وتروح على القهاوي وتفرح انت والشباب وتأرجلوا وتتصور، وبكل زاوية كنت تحب تروح عليها تروح ترجع لها وتتصور. من حقك تروح على جامعتك وتروح على معهدك أو على مدرستك وتسترجع كل ذكرياتك الحلوة بكل زاوية وتتصور. ومن حقك تروح على الجامع اللي كنت تصلي فيه يوم الجمعة انت ورفقاتك وتسترجع ايامك وتتصور. طبعا ما بدي اذكرك تروح تاكل شاورما وتتصور مع سندويشة الشاورما، وتروح على مطعمك المفضل اللي كنت تحب تروح عليه وانت وصغير. فرحتنا والله العظيم ما بتنشرى بمصاري، ما بتتمن بأي قدر. بعد ما سقط الأسد وعائلته، فرحتنا ما حدا يمكن يتصورها. الساعة الآن 6:18 تماما بتوقيت دمشق سوريا، من دون بشار الأسد. قيادة الجيش تخبر الجنود بسقوط النظام في سوريا، هذا ما تتحدث به. ايه، على سيرة المصاري لخاي، انت ونزل على البلد كترهم شوي، كتر المصاري شوي معلش. وانت نزل على سوريا وزع المصاري على القرايبين، على المحتاجين، على الناس اللي كنت انت مفكرهم عايشين. ولا تنسى تدور على الفقراء والمحتاجين، مو بس بمنطقتك، دور بحلب، دور بإدلب، دور بحماة، دور بحمص، دور باللاذقية، بطرطوس، بالشام، بدرعا، بالحسكة، بالسويدة، بدير الزور، بالرقة، دور بكل مكان. حتلاقي كتير فقراء ومحتاجين، ومحتاجين كتير. بكل مكان في ناس منتظرة منك كلمة حلوة، لمسة حلوة، مساعدة صغيرة يمكن تغير فيها يوما، والله بس يوما تغير يوم. الناس رح تفرح برجعتك، بس والله العظيم رح تفرح للهفتك، لنخوتك، هي رح تفرح لها أكثر، لأنه أولاد البلد بحاجة نشاركهم فرحتنا، نشاركهم نخوتنا أكثر من أي شيء، وأهم من الصورة. سلام. بالحب بدنا نعمرها، ما عاش يلي يزعلها بالحب.